السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي بقيتو مزيان؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله. يلقاكم هذا الفيديو ديالي في اتم الصحة والسلامة والعافية، وليداتكم والديكم كل ما عز عليكم، اللي مريض الله يشافيه، واللي عنده شي كربة الله يفرجيها ليه، واللي عندهم امتحانات الله تعالى يوفقهم ويوقف معاهم وينجحهم ان شاء الله، واللي مات ليه شي حد الله يرحمه ويتجاوز عليه ويجعله في جنة الفردوس ان شاء الله. هنايا نهار جديد، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي عافانا في أبداننا ورد علينا روحنا وأذن لنا بذكره. هنايا هاد النهار هذا أصبحت مشي هي مع كيف ما شفتو. كنت مشيت عند بنات خالتي ايوا وعطاتني واحد الربيع. هاد الربيع هذا سميتو كحيلة الخيل، ما عرفتش. المهم هذا الربيع هكا كيقولوا ليه، كيديروه هكا في الحرشه. هذا في زعما هذه الطريقه انا باش عرفتو وباش كناكلوه عند جداتي الله يرحمها. ولا بنات خالتي هكا الا مشينا في الربيع كيديروها بزاف. حنا هنا جبتها درتها مع الطحين ديال الذره، ودرت شويه ديال الزعتر، درت معاه شويه ديال النافع عندي مدقوق، درت الملحه والخميره وشويه ديال الخماره حمراء. انا غير بغيت نديرها، ماما قالت لي زعما بلاش. ودرت الملحه كيف ما شفتوا صافي، والزيت البلديه، وجمعتها مزيان. زدت فيها واحد جوج عريشات ديال مرسيطه. ايوا صافي، وغادي نخلطها مزيان، غادي نخليها ترتاح. منين درت لها شويه ديال الماء دافي باش جمعتها، هي راه كتشرب كيف ما كتعرفوا يعني الطحين ديال الذره كيشرب الماء. صافي درت لها داك الماء، راه كثرتو عليها وهكاك شربات، وتبارك الله نتوما كتشوفوا كيفاش دايره. صافي غادي خليتها واحد 5 حتى ل6 ديال الدقائق. سخنت المقله ديالي بزويته ورشيت عليها شويه ديال السميده، وعاد قرصتها. صافي هنايا راني خليتها كطيب، قلبتها وطابت مزيان. وهنايا ما نسيت ما وريتكمش، عفصناها عادي، العفيص عادي. اللي بغى يديرها بالقراده، اللي بغى يعفصها غير بيديه هكا، ودرنا لها زويته بلديه من الفوق. صافي هذه هي الطريقه باش كتوكل، جات واعره وغزاله. عرفتو يا البنات منين كليناها؟ والله ما فكرنا في الغداء، عرفتي؟ سير فوقاش عاد تفكري تغداي. هادو كانوا كيديروها الناس القدام، يعني كانوا كيفطروا بحال هكا وكيمشيو يخرجوا يحصدوا ولا يحرثوا، ولا حتى العشيه عاد كيجيو. الصراحه ديال الله شي حاجه اللي كتشبع. ايوا منين درتها، منين كيف ما قلت لكم عاد هنايا كندير الغداء. هنايا غادي ندير غير شليضه وشويه ديال الشطون للغدا. صافي هادشي اللي غادي ندير، ما غاديش زعما ما ندير لا مرقه لا حتى شي حاجه. هنايا درت هاد خيزو هذا، رديته قطعته ورديته، غادي نردو يتفور في الكسكاس، كيجيني ساهل على داك السليق. والكسكاس كيجمع لي كل شيء. كندير بحال دابا كسكاس كندير فيه 3 ديال الحاجات حتى ل4. بحال دابا الا كانت عندي جلبانه ولا ريكو وخيز وبطاطا، كنجمعهم في بليصه وحده وكندير عليهم مليحه وشويه ديال البزار، وكنردهم كيفوروا. صافي وكنوض نايضه بلا قوه. هاد الكاسرونه في تسلق فيها هادي، وهاد الكاسرونه يتسلق فيها هادي. صافي وكندير الباربه من التحت كتسلق في ديك البرمه، وكنوض نايضه. ايوا صافي هنا كيف ما كتشوفوا غادي نديرها في الكسكاس، غندير عليها شويه ديال الملحه وغادي نردها. يعني الانسان خصو في الكوزينه راه حنا ولينا دابا تبارك الله. يعني كنفكروا وكنخمموا، كنقصوا الماء، كنقصوا علينا حتى الوقت. يعني اللي غتشد لك هادي وهادي، والفم ديال البوطاي زعما كيعمروا كاملين ب4 ب5. صافي كتختصري وتنوضي نايضه. الا البروكولي هنايا اللي ما درتوش معاهم، حيت ما غاديش ما كيطيبش هو بزاف. ما كياخدش الطياب وهذا. صافي درت الماء طاب في الكاسرونه. صافي كيف ما قلت لكم، هو خلاص ما كياخدش الطياب. دقيقه اللي كنديرو انا في الماء، غير دقيقه حتى ل2 دقائق. 2 دقائق وراها بزاف عليه، لانه هو الفوائد ديالو في انه يتوكل خضر. ولكن بما اننا حنا ما غناكلوش خضر، وضروري ما تحيد منه ديك شويه، حنا كنحسوا بديك شويه الزفوريه وهذا. صافي درت داك شويه ديال الماء، ودرت فيه واحد نقيطه ديال الخل مع مليحه، ودرتو فيه غادي وغنردو فيه يتسلق. راه الماء حدايا كيسخن. صافي وغادي عاوتاني نمشي نرد فلفله ونرد هكا.
الماء كيكون غليان مزيان مزيان مزيان. صافي وكنردو فيه كيف ما قلت لكم دقيقه وحده، دقيقه كنردوه هو دغيا سبحان الله العظيم دغيا كيطيب بواحد السهوله. ايوا صافي وغادي نرد شويه ديال فلفله راني رديتها كتشوى حدايا. مطيشه هاني كنقطعها صافي وغادي هنا اش غنقول لكم، ما جيت ندير هادشي حتى كنت الدار بعدا جمعت الدار كامله. يعني جمعت كل شيء حتى الكوزينه براسها هذه اللي حدا اللي راني فيها، عرفتو راني جمعتها. عرفتي الكوزينه جايه على الدخله والله العظيم الا جات غير شي جاره ولا شي حاجه ما كنحملش تجي تلقاها مروبله حدايا الماعن. عرفتي دارت فيا الوسواس هاد الكوزينه، خصني دائما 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 تكون مجموعه. بحال دابا كنسالي هذيك الشبكه وديك الجبانيه صافي كنمشي كنغسلها كنوقفها اما في الشرجم اما في الشبكه، ما نخليهاش بحال دابا هكا في لافابو نقول تنجمع من بعد وعاد هذا لا والو ما عنديش هذه. لان كنكون كنخدم الشغل حتى كتدخل شي وحده في الجارات ولا والله العظيم منين كتدخل هكا ولا تلقى الكوزينه الا ما نكذبش عليكم كنتعصب صافي يدي ويد داك الروبيني ويدي ويد المهم حيد هادي رد هادي مع مع الشرجم جاي نيت على الشميشه غير اللي غسلتها كنحطها ما كنجي فين ساليتها كنلقاها نشفات صافي كنردها لبلاصتها. ايوا صافي هنايا فلفله راني نقيتها وكانت كتعاونني حتى غفران عاوناتني في التنقيه ديال الفلفله. صافي هنا درت فلفله ومطيشه وشويه ديال البصله وواحد الضريس ديال الثومه شويتو حتى هو قطعته. وكنقطع هنا المعدنوس اللي غادي ندير اللي غير زعما نحط عليهم كاملين. ايوا صافي هنايا كيف ما قلت لكم غفران راها عاوناتني اليوم راها حادقه حدايا. خديت انا فلفله غير اللي غندير وهي خليت لها شي 4 ولا قلت لها نقيهم ونقطعهم ونديرهم في الثلاجه ماشي مشكل. والخس غسلته درته في البانيو كان راقد في البانيو فيه شويه ديال الخل ودرت ليه مع الماء وديك الشيء صافي وخليته من بعد غسلته ودوزته هنايا في هاد النشافه. عاد غنديرو في الشبكه ونخليه في الثلاجه باش كيجي كتحسي بداك الخص موقاد ومشعشع. ايوا صافي هنا كيف ما وريتكم صافي هنا راه طاب وخليته في الماء ديالو غادي نصفيه باش ما الا هو الا طاب كيولي مشتم دغيا دغيا كيولي ما كيبقاش شاد في راسو. وهنا راني درت واحد البانيو في الفريغو درت فيه الماء متلج صافي غير خرجته من حيدته من الماء لحتو في داك الماء اللي مكونجولي باش كيولي كيقصح وكيجمع راسو كيحافظ على داك اللون وديك الخضوريه ديالو. صافي قطعت هذاك الخس. الباربه هنايا راني درت لها شويه ديال الربيع. درت لها الكمون شويه ديال البزار لان اي حاجه مفوره مسلوقه كيتواتى معها الكمون كيجي واعر. الكمون شويه ديال البزار الملحه وزويته بلديه. حنا شلاضه كنديروها بالزيت البلديه. انا ما نقدرش ما كتجينيش ناكل هكا شلاضه بالزيت الروميه خضرا هكا ما عرفتش مازال تكون شويه مخلطه اما هكا نيت ناكل ما كتعجبنيش. انا ديك الشلاضه كيعجبني ندير فيها زويته بلديه. صافي كيف ما قلت لكم عاد هنايا راني مازال باغا ندير راني كنقطر عليها ما عرفتش واش كيبان لكم كنقطر زويته بلديه عليها من الفوق غادي نخلطها. البربه هنا ما كانتش عندي كثيره كانوا عندي غير شي 3 ديال الحبات وصغارين ماشي تا كبارين صافي ورديتهم رديتهم حتى هما تسلقوا صافي داكشي باش كيبان داكشي قليل. البربه كانت عندي قليله. صافي هنا وجد كل شيء خيزو بطاطا كل شيء غادي نتبلهم درت ليهم كاملين درت ليهم مليحه والبزار والكمون وشويه ديال الحامض عندي مصير قطعته فيهم. ودرت زيت البلديه كيف ما قلت لكم وشويه ديال الملحه غير شويه لانني هما راني فورتهم بالملحه واخا هكا كتعرفوا الحاجه اللي كتفور راه كتهبط ديك الملوحه كامله مع الاخر. صافي درت هنايا زويته بلديه كيف ما قلت لكم وغادي نخلط كل شيء. انا راني كندير هاد الحامض هذا راه مصير كتحمقني ديك الريحه ديالو ولا داك حتى داك الماء ديالو اللي كيكون فيه ماشي داك
المهم الماء ديال الحامض المصير كيعجبني هكا، ندير ديك المعلقه في شلاضه كيجي كيحمق. صافي هنايا راني عصرت عاوتاني واحد الحامضه، غادي نديرها في هذا، في غندير بها المايونيز. هنا درت واحد البيضه كنت باغا نديرو غير بالحليب، ساعه الحليب ما درت به حاجه اخرى صافي ومشات هي هذيك. درت جوج فرماجات، درت هنايا حامضه مصيره، ويلي حامضه العصير ديال حامضه عبد انا مشى قلي مع الحامض مصير. ايوا غادي ندير شويه ديال البزار، وغادي ندير الملحه. خلاص المايونيز ما كاينش اللي ما كيعرفش يديرو، راه ساهل ماهل، غير هي الطرق. كاين اللي كيدير فيه بطاطا مسلوقه، كاين اللي كيدير فيه هذا. انا كيعجبني هكا، اما بالحليب والفرomاج وهذا وصافي، وكطر به بالزيت كطلعيه، اما غير هكا بالفرماج والبيض. صافي كيف ما كتشوفوا هنا مليحه. وغنزيد فيه شويه ديال الزعتر، ضروري كندير داك شويه ديال الزعتر فاش كنردو يتطحن. كنديرو بالزيت البلديه، ولكن هنايا مسعد ما كيبغيناش هذاك المايونيز ديال زيت البلديه. هنايا شنو درت هنا عاد درت هنا الزعتر، درت زيت الروميه، وعاد زدت شويه ديال زيت البلديه. ضروري ديك كتخلطها شويه باش كيجي هو هذاك. غتاكل البيض، اللهم بعدا تاكل شويه ماشي لو كان البيض البلدي ماشي مشكل، مازال يبقى غير بزيت الروميه. اما البيض رومي وتزيدوا زيت رومي، ولا حول ولا قوه الا بالله. صافي هنا هذا المايونيز راه جا واعر، جا واقف، جا غزال، المذاق ولا كل شيء. صافي حيدتو. هنا كنت هذا جبدتو باش غسلتو باش غندير فيه، ولاني داك النهار صافي تقسموا توريه ما كايناش، مساعد ما كاينش. المهم تفرق الغدا حتى لاخر لحظه، وعاد تفرق ما كل شيء زعما كنا مجموعين. بابا خرج صافي، قلت لهم خليت بقيت كنخليه في الحقوق. ايوا صافي وليت درت غير طير غير لينا حنايا والبنات. وصافي هاد الخبيزه هادي شكون اللي مازال كيديرها ديال الحوت، فاش كتشد ديك شرموله هكا كيديرها. هنا دارتها ماما، قلت لها فكرتينا بالزمن القديم. ايوا صافي من بعد ما ساليت هداك الشيء، هنايا درت هاد المطيشه طيب. هاد المطيشه عندي وفلفله خديتها لقيتها رخيصه ب4 ديال الدراهم، خديت منها جوج كيلو جوج كيلو. غسلتهم وغادي نقطعهم باش غادي نديرهم في فريغو. كيعجبوني كيبقاو عندي هكا. الا بغيت شي حشوه، بغيت شي حاجه، المهم شي مقرونيه، شي سباكيتي هكا ندير فيها هاد الفلافل كنديرها. ايوا صافي هنايا راني بدلت حوايجي، قصتهم بديك مطيشه عرفتو كندير هكا وهي طير عليا. صافي مشيت بدلت حوايجي وغسلت هذوك الميعنات ديال العطريه، رديتهم حتى هما. خويت ديك العطريه كامله، لان فاش كتكوني كتخدمي الشغل شد في الباربه، شد في هادي، شد في هادي، عرفتي تكرفصو نيت نيت، وهما نيت راهم غزلان بلاش. ايوا صافي درتهم، درت نقيطه ديال جافيل ورقدتهم على ما ساليت شغالي. هنا راني رديتهم كيستقطروا. صافي دازت العشيه، تكيت شويه. ايوا هنايا راه مع مور العصر صليت العصر. واش غادي ندير ما ندير، خرجت نشوف هاد الواد الحار فين وصلوا فيه. هنايا هادي راه حدانا قدام باب الدار ديالنا. هاد الواد الحار غادي يديروا عاد الجهه الثانيه من بعد سنين ومعاناه طويله. عاد حن الله على هاد البلاصه، كل حاجه بالاجل ديالها. ايوا صافي خرجت كنطلع، وهي طلع عليا بنت خالتي قالت لي اجي اجي اجي، والله تتجي مع بنت خالتي ساكنه حدانا، لاصقه علينا الباب على الباب. صافي مشيت عندها، طلعنا لعندها حتى هي دارت واحد الاصلاحات في السطح ديالها، وقالت لي ويجي انا شنو درت في السطح وهذا وانت ما جيتيش عندي. حيت السطح بنات فيه بيت وكوزينه وحمام. قالت لي كاع ما جيتيش تشوفي هذا الشيء اللي درت وهذه. اجي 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 عافاكي عافاكي. وقلت لها صافي راني جايه. صافي هنا هذه هو باب الدار ديالها. هنا راه دوزوه على الباب لتحت. ايوا غير دخلنا، دارت لنا كويز ديال اتاي الملاوي. كتعرفوا ديك كصعيبه غير ديك البديه. صعيبه غير الدخله الاولى. ايوا صافي غير دخلت وهي تعيط لماما، قالت لها يا جي حتى نتيا. صافي دخلنا هنايا، بدينا درنا كويز ديال اتاي، شربنا كويز ديال اتاي، وعاد طلعنا للسطح. هذه راه الدار ديالنا من هنا. هي فاش كتجلس السطح ديالها، ها هي دي دارنا كتبان لها هكا. يعني فاش كتبغي شي حاجه ولا هذاك غير من السطح هكا تعيط. ولا انا الا بغيت شي حاجه كنوقف غير قدام الكوزينه ونعيط لولادها جيب لي هذه ولا ارى لي هذه. صافي قرابين بزاف كاع.
ايوا، وكنوريكم هنا المناظر ديالنا والخضور هي الدائمة، اللهم ادمها علينا نعمة يا رب، واحفظها من الزوال، واحفظ بلادنا ويا ربي، ويعم علينا الامن والامان. هادشي اللي نطلبه من الله سبحانه وتعالى. هنايا راني كيف ما وريتكم، هادو هما، انا جيت من هنا باش نشد لكم. هذا راه حمام، وهذا راه بيت وكوزينه. ايوا كنوريكم هنايا الغروسه اللي دايرين حتى هي تبارك الله مولوعه بالغرس. راه غير، راه شحال ضاعوا لها. هي راه زرعت كاوكاو، زرعت الجنجلان، زرعت الحمص في السطل، عرفتي ما خلات ما زرعات. هنا راه دايره هاد الثومه، دايره الزعتر، دايره ازير، دايره. هذا راه، ها هو هذا اللي الورده ديالو موفيه. هذاك راه الزعتر، عرفت واحد الزعتر حار حار حار. ودايره ازير، دايره الشيبه، دايره السلميه، الاقامه، القزبر، المعدنوس، الكرافس. هي رمضان كامل دوزاتو غير من السطيلات ديالها. الصراحه ديال الله، والله ما كاين بحال شي حاجه اللي درتيها انت بيدك، سبحان الله. ودارت الخص حقا، وعطاتنا حتى من الخص. فاش وجد الخص قالت لنا وهاك ذوق الخص ديالي. ايوا صافي. هنايا راه جيرانها هادو من الجهه، هي عندها شي 3 ديال لي فصاد هكا الدار ديالها. كانت عندها 4، ولكن الجهه الرابعه تبنى فيها وهذا. صافي. هنايا هادي راه الجهه ديال جايه على الغروب، حتى هي جهه زوينه عندها. كتطلع على واحد اللوزات وواحد الكرموسه وهذا. قلت لها صافي غير يوجد الكرموس انا عندك. نبقاو نجيو نتصحبوا وناخذوا الكرموس. عرفت واحد الجليسه غتكون عندها ان شاء الله، الله يمتعها بها. واللي ما عندوش الله يعطيه وينفق عليه من الخزائن ديالو. هادشي اللي نطلبوا من الله سبحانه وتعالى. اخوات، الله يجازيكم بخير ويكرمكم.